السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتنا المتنوعة. اليوم ان شاء الله راني رايحه نقدم لكم اختبار الفصل الاول في مادة الفرنسية للسنة الرابعة ابتدائي الجيل الثاني. سامحوني على الكتيبة اللي ما راهيش واضحه، الله غالب كي خرجتهم بس ما عنديش فوتوكوبيوز في الدار، الوغ نروح نخرجهم في لافاك ما كانتش مليحه، على داك خرجوا شويه كلاغ. المهم ان شاء الله هاو يبان لكم. هيا نبداو مع بعض نقراو النص تاعنا نفهموه مليح ونروحو مباشرة الى الاسئلة. مون كارتيer معناتها الحي تاعي. Moi c'est Lina. أنا لينا. Je suis une élève en 4e année primaire. أنا تلميذة في السنة الرابعة ابتدائي. J'habite نسكن au quartier في الحي 24 فيفري. الحي تاعها اسمه 24 فيفري. كيما نتيا بالك الحي تاعك واسمه 1 نوفمبر، واحد اخرى مسمينو مثلا حسيبة بن بوعلي اللي كاين واقيلا. حسيبة بن بوعلي جايه في شمعنة واقيلا هكا. المهم كاين كل كارتيه والتسميه تاعو. هي واسمو الكارتيه تاعها 24 فيفري. سي ان كارتيه هو عباره عن حي كالم بروبر معناتها هادئ ونقي. نوتر ميزون المنزل تاعنا اي غراند يعني كبيره. الي بانت اون جون يعني مسبوغه، اللون تاعها هو الاصفر. dans notre quartier في الحي تاعنا il y a des magasins كاين حوانت، une pharmacie يعني صيدلية، une mosquée معناتها جامع، une boulangerie يعني مخبزة وين يبيعوا الخبز، et une école معناتها مسيد مدرسة. j'aime beaucoup notre quartier نحب بزاف الحي تاعنا. الحي يعني الحومة اللي تسكنوا فيها. نروح الآن مباشرة إلى الأسئلة بعد ما قرينا النص وفهمناه. compréhension de l'écrit. coche la bonne réponse معناتها شط بدا الإشارات فيه على la bonne réponse. أنا غلط درت لكم دوايرة سمحولي. لينا habite au quartier 5 جويلية 5 جويلية واسمو الحي تاعها، ولا واسمو 24 فيفري ولا واسمو 1 نوفمبر. هيا يا تلاميذ دوكا حاولوا تجاوبوا معايا وشنو اسمو الكارتيه تاعها. هاي نروحوا الى النص مع بعض. Moi c'est Lina, je suis une élève en 4e année primaire, j'habite au quartier 24 février. كارتيه تاعها اسمو 24 فيفري، نحوسوا عليه هنا هذا 5 جويلية. هاوليك الحي تاعها اسمو 24 فيفري 24 فيفري. اذا هذا هو الجواب الصحيح. réponds par vrai ou faux يعني اجب بصحيح، vrai يعني صحيح و faux يعني خطأ. Le quartier 24 février est un quartier calme et propre. معناتها الحي 24 فيفري هو عبارة عن حي هادئ ونقي. صحيح ولا خطأ؟ ما راناش شايفين. هيا نروحوا مباشرة إلى النص. Moi Lina, je suis une élève en 4e année primaire, j'habite au quartier 24 février. C'est un quartier calme et propre. نعم واش قالوا لنا صحيح، هو عبارة عن حي هادئ ونقي. إذا هنا واش نقولوا؟ فغي صحيح. لينا habite dans un immeuble. واش معناتها ان immeuble معناتها باطيمة ويكونوا فيها بزاف ديور وكل واحد عنده الدار تاعو. خلاص رانا تفاهمنا. هنا في النص واش قالت؟ notre maison est grande يعني الدار تاعنا كبيرة. لو كان جات عايشه في ايموبل معناتها عايشه في ان باتيمون، معناتها عندهم دار تماك في باتيمون. جينيرالمون لي باتيمون ديور تاعهم يكونوا صغيورين، بصح هي قالت نوتر ميزون اي غراند دارنا كبيره، معناتها لا ما تسكنش في ان ايموبل. اذا خطا. هنا واش نقولوا؟ فو خطا. relève du texte un synonyme du mot souligné. استخرج من النص un synonyme يعني مرادف الكلمة المسطرة. du mot يعني الكلمة souligné يعني المسطرة. notre maison est vaste. المنزل تاعنا vaste واش معناتها؟ واسعة، معناتها كبيرة. نروحوا إلى النص نحوسوا على كلمة مرادفة ل vaste يعني الكبيرة. Moi c'est Lina, je suis une élève en 4e année primaire, j'habite au quartier 24 février. C'est un quartier calme et propre. Notre maison est grande. واش معناتها grande؟ معناتها كبيرة. إذا كبيرة هو عبارة عن مرادف كلمة vaste هي grande. نملؤوا الفراغ نكتبوا notre maison est grande. relève du texte un nom propre et un nom commun.
نون بروبر كيما لينا، نون كومان مثلا اون اليف. كما قلت لكم في الفيديو السابق، باسكو راني ندير فيديو مور فيديو، مازال ما درت لكمش الفيديو اللي من قبل، مازال ما حطيته لكمش. المهم الا ما فهمتوش شنو نون بروبر نون كومان ما كان حتى مشكل، ندير لكم فيديو صغيره ونفهمكم واش معناتها. نروحوا الى السؤال الخامس. dans le féminin des noms suivants le voisin. لو فيمينا واش معناتها؟ المؤنث. هنا راهي في المذكر، حنا نديروها في المؤنث. لو voisin la voisine. un vendeur une vendeuse. mais le pronom pardon اسمحولي le pronom personnel qui convient. j'ai une grande maison، يعني عندي une grande maison. حنا وين كيفاش نعرفوا شنو هو لو برونون اللي لازم نحطوه؟ نروحوا للفعل avant مع شكون تجي، يعني عندنا نقولوا nous avons، اذا نكتبوا نو. ils ont ont، مع من تجي ont؟ تجي مع il au pluriel، il في الجمع، يعني هما بزاف عندهم une grande maison. داكور، اذا تروحوا تشوفوا الفعل، هذا هو الفعل، تعرفوا شنو هو لو برونون اللي لازم ديروه. تفهمنا؟ نروحوا الان مباشره الى الوضعيه الادماجيه، وهي بزاف سهله. شوفوا الى طاحت لكم وضعيه هكا سهله من الفراغ تقدروا تجيبوا 10 على 10 بسهوله. بصح كي طيح لكم وضعيه اللي لازم تكتبوها غير ديج اون برودكسيون اكريت، معناتها تكتبوا وضعيه ادماجيه تماك لي معليش الا درتوا خطا ولا زوج تنقص لكم شي 5 نقطات، ديروا 9.5 ولا 9.75. ما كي تكون هكا نص هكذا وفهم الفراغ بالكم ما تجيبوش 10 على 10. كومبليت افيك، املأ الفراغ ب près de قريب على، ستاد معناتها ملعب ستاد، عميروش اسم تاع حاجه، ماجد اسم تاع انسان. ماجد habite dans une maison يسكن في منزل au quartier تاع الحي عميروش، اسم الحي تاعو اسمه عميروش. pas loin ماشي بعيد، du stade ماشي بعيد على لو ستاد على الملعب. en face du salon de coiffure مقابل لو salon de coiffure. salon de coiffure معناتها حفاف ولا حفافه. près de قريب على لا باتيسوري، قريب على لا باتيسوري. واش معناتها لا باتيسوري؟ وين يبيعوا الحلويات، لي تارت، بالك لي كرواسون، لي بتي بان. هي جينيرالمون باتيسري معناتها يبيعوا لي باتيسري، الكعك هذوك اللي يديرهم في لانيفرسير. اذا هذا هو الموضوع تاعنا، ان شاء الله تكونوا فهمتوه. اي حاجه ما فهمتوهاش قولوا لي في التعليقات نحاول نفهمها لكم. مع السلامه وبالتوفيق ان شاء الله. سلام.